سلام. بالنسبة للناس اللي باغا تتعلم لا كومونيكاسيون افيك لا لونغ فرونسيز، مهم بزاف يعرفوا لونسومبل ديال هاد لي فيرب اللي قدامكم، اللي هما لو فيرب être, avoir, devoir, pouvoir, aller, savoir, vouloir, falloir. علاش بالضبط هاد لي فيرب؟ لانه فين ما كنبغيو نعبروا على شي حاجه ضروري كنلقاو في لا فراز واحد فيهم. الوغ هنا في هاد لا فيديو غادي نوريكم كل فيرب فيهم شنو هما مختلف الاشكال اللي كياخد وحتى لا كونجيغيزون ديالو على حسب الازمنه، كو سو سوا لو باسي، لو بريزون اي لو فيتور. نبداو دابا باول فيرب اللي هو لو فيرب être. هاد لو فيرب être كيتسمى لوكسيليير، فعل مساعد كنعاونو به في لا كونجيغيزون ديال دي فيرب اخرين. انا ما غندخلش معكم في لي ديتاي ديال لي ريغل، غنوريكم غير الاستعمالات ديالو كيفاش كيكون في لا كومونيكاسيون. هاد لو فيرب être كيتسمى فعل الكينونه، بالعربيه كان يكون. فاش كنبغي نعبر على شكون كنكون انا، كو سو سوا السميه ديالي، النسب ديالي، الخدمه ديالي، الوضعيه ديالي، انسي دو سويت. نعطيكم لي زيكزامبل سويفون. دونك فاش كنبغي نعرف براسي ونقول شكون انا، نقدر نقول مثلا جو سوي منال. بيان سور هاد سوي سي لو فيرب être او بريزون. مثلا كنبغي نقول بلا شي شخص اللي هو ماشي حاضر معنا، إلي مالاد. كيف يكون؟ شناهي الحالة ديالو، يعني الكينونة ديالو؟ إلي مالاد. الوغ اي سي لو فيرب être. فاش كنبغي نقول مثلا مي زامي سون جونتي، كيف يكونون هادوك الأصدقاء ديالي؟ راهم جونتي. مثلا فاش كنقول سوا برودون، هنا هاد سوا سي لو فيرب être à l'impératif. فاش كنبغي نقول كن حذرا، كن، يعني هادو راه غير التصريف ديال لو فيرب être. سوا برودون، كن حذرا. هنا مثلا vous serez à Fès demain. vous serez à Fès demain. سوف تكونون في فاس غدا. vous serez à Fès demain. serez c'est le verbe être هنا في الفيتور، غادي تكونوا في فاس غدا. tu étais magnifique l'autre jour. tu étais magnifique l'autre jour. كنت رائعا ذلك اليوم أو ذاك اليوم. tu étais يعني ديك المرة هنا في لو باسي، c'est l'imparfait. tu étais magnifique l'autre jour. الوغ هنايا غير وريتكم دي زيكزامبل على هاد فعل الكينونه être، يعني فين ما كنبغوا نعبروا على شكون انا مثلا، ولا شكون شناهي خدمتي. الا بغيت نقول شناهي خدمتي نقدر نقول je suis une directrice, je suis un dentiste, je suis un policier. الوغ هنا فين ما كنعبر على الكينونه ديالي شكون كنكون انا في جميع الوضعيات كنستعمل لو فيرب être. هنا اللي كيبقى خصكم غير تعرفوا لا كونجيغيزون ديالو. لا كونجيغيزون راه سي تري فاسيل وراها موجوده. انا ما بغيتش نطرق لا كونجيغيزون باش ما نكبرش الفيديو. نوريكم دابا غير المختلف الاشكال عاوتاني اللي تياخدها على حساب لو طون. بيان سور كيف ما كتعرفوا كاين هاد لاكس دو طون، هاد المحور الزمني اللي فيه لو باسي، لو بريزون اي لو فيتور. يعني فين ما كنبغوا نهضروا ولا نتكلموا، يا اما تنهضروا على شي حاجه اللي كنديروها دابا في هاد الوقت الحاضر وهنا كنستعملوا لو بريزون. بالعربيه كنقولوا ليه يا اما الحاضر ولا المضارع. يا اما تنهضروا على شي حاجه اللي فاتت وهنا تنذكروا لو باسي، اولا كنهضروا على شي حاجه اللي عاد غادي نديروها مستقبلا وهنايا لو فيتور. غير هاد لو باسي هو اللي كيبقى فيه واحد شويه ديال الاشكال. هنايا هذا درس اخر حيت كيتنقسم لينا لهاد الاقسام اللي غنشوفوا دابا. هاد لو باسي فيه بزاف، فيه لو باسي سامبل، لو باسي كومبوزي، لامبارفي، لو باسي انتيريور، انسي دو سويت. انا غادي نشوف معكم غير هاد الجوج اللي هما الاكثر استعمالا في لا كومونيكاسيون. فاش كنبغيو نتكلموا كنستعملوا سوا لو باسي كومبوزي او بيان لامبارفي فاش كنبغوا نهضروا على شي حاجه في لو باسي اون جينيرال. نعطيكم ليكزامبل سويفون. كريم a été triste hier. كريم كان حزين البارح. هنايا فوالا لو فيرب être مصرف لينا في لو باسي كومبوزي. عندنا هنا لوكسيليير avoir و لو بارتيسيب باسي دو فيرب être. كريم a été triste hier. كنستعملوا لو باسي كومبوزي فاش كنبغوا نعبروا على شي حاجه اللي كانت في لو باسي في الماضي وما خداتش وقت كبير، دغيا سالات. بحال هنا مثلا كريم a été triste hier، كان حزين صافي حزن واحد شويه وسالا. كريم a été triste hier. مثلا هنايا في لامبارفي
كريم était triste. حتى هنايا راه كنعبروا على لو باسي، كان حزينا. كريم était triste. غير هي الفرق ما بين هادي وهادي، بحال هنايا كان حزين وخدا واحد الوقت طويل في الحزن في الماضي، يعني حزن بزاف واحد الوقت طويل في الماضي. هنا حزن غير واحد شويه. هاد الدرس ديال كيف وقتاش نستعملوا لو باسي كومبوزي ولا لامبارفي ولا لو بريزون ولا اي طون كيتسمى لي فالور دو طون. هذا درس بوحدو ان شاء الله غادي نديرو في الفيديوهات القادمه. بالنسبه للبريزون اللي هو المضارع كيف قلنا ولا الحاضر، هذا راه واضح فاش كنهضروا على شي حاجه اللي هي دابا ديال هاد الوقت اللي تنهضروا فيه. كريم اي تريست. كريم راه دابا تريست، راه دابا حزين، في هذا الوقت اللي تنتكلموا فيه راه حزين. الوغ لو فيرب اتر او بريزون. بالنسبه لو فيتور، كريم سوغا تريست دوما. الوغ كريم غادي يكون حزين غدا. الوغ سوغا الفعل ديال كان يكون سي لو فيرب اتر. هنا في لو فيتور كريم سوغا تريست دوما. غير واحد الاشاره بسيطه، مزيان تكونوا عارفين هاد القواعد، هاد لي ريغل ولا كونجيغيزون، سي تري بيان. غير هو في لا كومونيكاسيون ماشي بالضروره تكونوا عارفينها 100%، يعني يكونوا عندكم دي نوسيون، يعني دي نوسيون دو باز اساسيات يكونوا عندكم. غير هو افيك لو طون، افيك لا ريبيتيسيون، افيك لونطرينمون كتمكنوا انكم تميتريزيو هاد لا لونغ، يعني بالتدرب. سيتادير هادشي اللي انا تنقول حاولوا تعاودوه مثلا مره جوج وثلاثه باش تقدروا تميتريزيو هاد لو فيرب اتر. نشوفوا هنا دوطرو زيكزامبل، امثله اخرين. مثلا شي واحد يقول لك اش اخبارك، لاباس؟ تقدر تقول لي جو سوي بيان، انا اكون بخير، جو سوي بيان. ولا مثلا كنتي مريض وقال لك شي واحد كيف بقيتي، غتقول لي جو سوغي بيان ان شاء الله، غادي نولي لاباس، سوف اكون بخير، جو سوغي بيان ان شاء الله. نعطي هاد ليكزامبل اخر. مون بير est un grand écrivain. الاب ديالي هو يكون واحد الكاتب كبير. مون بير est un grand écrivain. il était un adorateur des livres philosophiques. كان واحد المعجب ولا واحد العاشق ديال لي ليفر فيلوزوفيك. هنا هو لو فيرب اتر عاوتاني. il pense aussi à être un poète. هنا اتر ممكن نقولوا devenir ولا اتر. il pense aussi à être un poète. كيفكر انه يكون حتى شاعر، ان بويت. دونك فوالا هادو هما المختلف لي زيتيليزاسيون دو فيرب اتر. نشوفوا لو فيرب سويفون مانتون. نشوفوا دابا لو فيرب افواغ اللي حتى هو بحال لو فيرب اتر، سي ان اوكسيليير، واحد الفعل اللي كيعاوننا في لا كونجيغيزون ديال دي زوترو فيرب. نشوفوا دابا وقتاش تنستعملوا لو فيرب افواغ وكيفاش تنستعملوه. الوغ كنستعملوا لو فيرب افوار فاش كنبغيو نعبروا على الملكيه ديالنا لشي حاجه ولا شي مجموعه من الاشياء، ولا الملكيه ديال ناس اخرين لمجموعه من الاشياء. هنا الملكيه بالفرنسيه هي لا بوسيسيون. دونك ناخذوا لي زيكزامبل سويفون. جي دو فرير. عندي يعني الملكيه او عندي، شنو عندي انا؟ جي دو فرير، عندي او لا املك اخوين. جي دو فرير. il a une sœur. il a une sœur. Alors et هنا c'est le verbe avoir au présent. A c'est le verbe avoir au présent. il a une sœur. عنده أخت واحدة. nous avons نحن عندنا. nous avons deux frères et deux sœurs. هنا هاد لي زيكزامبل تيعبروا لينا على لا بوسيسيون. نقدروا نقولوا مثلا j'ai un stylo, j'ai des cartables, j'ai des feuilles, j'ai une maison, ainsi de suite. دونك فاش كنبغوا نعبروا على الملكيه ديالنا لشي حاجه ولا الملكيه كيف قلت لاشخاص اخرين ديال شي حاجات اخرين، كنستعملوا هاد لو فيرب افوار. كنستعملوه عاوتاني فاش كنبغوا ندلوا على لاج ديالنا، على العمر، على السن. مثلا احمد ا 10 ans. احمد عنده 10 سنين. احمد ا 10 ans. ils auront 20 ans la semaine prochaine. ils auront 20 ans la semaine prochaine. auront c'est le verbe avoir في le futur، يعني غادي يكون عندهم 20 عام السيمانه الماجيه. ils auront 20 ans la semaine prochaine. j'avais des douleurs insupportables. هنا فاش كيف قلنا كنعبروا على الملكيه لا بوسيسيون، ولا على لاج السن ولا العمر، ولا على شي حاجه فيا ولا كنعاني منها. مثلا
j'avais des douleurs insupportables. كان عندي هنا سي لو فيرب avoir في l'imparfait يعني في لو passé. j'avais des douleurs insupportables. كانوا عندي آلام لا تحتمل. j'avais des douleurs insupportables. دو مانيير جينيرال هاد لو فيرب افوار تنستعملوه فاش تنبغوا نعبروا على الملكيه ديالنا من شي حاجه، اولا فاش نعبروا على لاج ديالنا على العمر، اولا على شي حاجه فينا الام، فينا امراض، فينا العطش، جي سواف، انسي دو سويت. كيف ما لو فيرب اتر نشوفوا الاستعمال ديال لو فيرب افوار سولون هاد لاكس دو طون، هاد المحور الزمني اللي فيه لو باسي كيف سبق شرحنا، لو بريزون اي لو فيتور. بيان سور لو باسي غادي نركزوا على لو باسي كومبوزي اي لامبارفي. بالنسبه لو باسي شي حاجه يعني في الماضي، نبداو بلو باسي كومبوزي. نعطيو ليكزامبل سويفون: سلمى ا او سواف. سلمى ا او سواف. هنايا هاد a eu c'est le verbe avoir نصرف لينا في لو باسي كومبوزي. هذا لوكسيليير avoir وهذا لو بارتيسيب باسي. اللي بغى يعرف بزاف على لا كونجيغيزون راني داير واحد الفيديو مفصل على لا كونجيغيزون كامله، راه هو في الفيديوهات الاولين، ممكن يمشي يشوف هذا الشيء. الوغ سلمى a eu soif يعني سلمى كان فيها العطش، في الماضي كان فيها العطش. L'imparfait, Selma avait soif. Alors, avait, c'est le verbe avoir حتى هو في l'imparfait. وهادو بجوجهم تيعبروا لينا على لو باسي. غير هنايا كيف سبق وشرحت سلمى افي سواف، ما عرفناش وقتاش بداها هذاك العطش ووقتاش سالا، وخدا لها واحد الوقت طويل لهداك العطش، يعني بقات عطشانه واحد المده طويله. هنايا بقات عطشانه واحد شويه وممكن تكون شربات. الوغ سلمى افي سواف، هنايا كنعبروا على اشنو كاين في هاد سلمى في الماضي في لو باسي. بور لو بريزون سلمى اسواف يعني مانتونون في هاد الوقت هذا اللي تنتكلموا فيه سلمى اسواف فيها العطش. سلمى فيها العطش. سلمى اسواف. كيف قلنا راه حنايا كنستعملوا افواغ في الملكيه ولا في العمر ولا في شي حاجه فينا. بالنسبه لو فيتور سلمى اورا سواف. هاد اورا سي لو فيرب افوار مصرف لينا او بيان الي كونجوغي او فيتور. سلمى اورا سواف يعني غادي يكون فيها العطش، مثلا غدا ولا في العشيه ولا انسي دو سويت ولا لا سيمين بروشين اكسيتيرا. نشوفوا دابا دوطخ زيكزامبل. hier هنا hier بيان سور تتعبر لينا على لو باسي على الماضي. hier j'ai eu 15 ans. هنايا سي لو فيرب avoir في لو باسي كومبوزي، هادي في الباسي. hier j'ai eu 15 ans كان عندي هنا لاج، كان عندي 15 عام. et aujourd'hui j'ai 16 ans واليوم عندي 16 عام. بحال شي واحد مثلا عنده لانيفرسير ديالو اليوم كيقول لك غير البارح اللي كانت عندي 15 عام واليوم ولات عندي 16. et l'année prochaine j'aurai 17 ans والعام الجاي غادي تكون عندي 17 عام. دونك فوالا هادو هما الاستعمالات اللي ممكن نستعملوا فيهم لو فيرب افوار. فين ما نبغي نعبر على شي حاجه عندي ولا على لاج ديالي ولا على شي حاجه فيا الوغ تنستعملوا لو فيرب افوار. تيبقى عليكم غير تعرفوا كيف ما قلت الاساسيات ديال لا كونجيغيزون. بيان سور هاد الاساسيات راه كتجي غير مع الممارسه. مورا لو فيرب اتر اي لو فيرب افوار غادي نشوفوا لو فيرب دوفوار. غير هو غادي نقسم الفيديوهات باش ما يجيوش طوال بزاف. غادي ندير دوفوار بوفوار اي الي في الفيديو الماجي، غيبقى سافوار فولوار اي فالوار في الفيديو اللي موراهم. الوغ غندير 3 فيديو باش نكمل هادو.